نقرا عليكم واحد القصة اللي ملي قريتها بكيت جوج المرات. في عمري 80 عام وما عرفتش كيفاش حتى فقت ولقيت راسي بحال عندي 32 عام. نهار واحد فقت على واحد اليديدات صغار كيجروا الغطا، ماما فيقي فيقي. رمشت عيني وجلست بشوية عليا، ولادي رجعوا صغار مرة اخرى، طلعوا فوق الناموسيه كيضحكوا عامرين بالحياة فرحانين. تفكرت كيفاش كنت دايما زربانه في الصباح، ولكن ماشي اليوم. اليوم جريتهم لعندي، عنقتهم بالجهد، بست شعرهم المشعكك، شديت في يديهم الصغيورين، وهاد المرة كنعيش كل لحظة. شفت راسي في المراية ديال الحمام، ما كاينينش هذوك التجاعيد الغارقين، ما كاينش الشيب، وجهي باقي صغير. كنت كيحسب راسي كبرت وشرفت وانا عندي يلاه 32 عام. شحال كانت كي فكرة تافهة. لقيت راجلي في الكوزينة كيصاوب القهوة، باين صحيح، باين صغير وشاب. دورت يدي عليه وعنقته بالجهد، شاف فيا وهو مستغرب. قلت في راسي يمكن ما كناش كنعنقوا بعضياتنا بزاف في ديك الوقت. هضرنا على نهارنا، واليوم كلشي جاني كبير ومهم، وحاولت نخبي الصوت ديالو في الذاكرة ديالي. ركبنا في الطوموبيل، الدراري كيتضاربوا على السمطه، واحد طيح الماكلة ديالو وتفرتيت في كل بلاصة. شحال كنت كنتعصب من هادشي، ولكن اليوم عشت هذاك الصداع والروينه، حيت عارفه بلي طوموبيلتي غادي تولي ساكته ونقيه لسنوات طويلة جاية. وقت العشاء صوت عالي والروينه نايضه، حتى واحد ما بغى يجلس في بلاصتو. الغوات، الضحك، النقاش، حياة بكل معنى الكلمة. ما نضتش نجمع الطبلة دغيا، بقيت جالسة غير كنتفرج، كنحاول نحفر كل لحظة في الذاكرة ديالي قبل وقت النعاس. هزيت التليفون، عيطت لميمتي، سمعت صوتها. هذه سنين وسنين ما سمعت هذا الصوت. غمضت عيني وخليت الكلمات ديالها يغمروني. قلت لها بلي كنبغيها مرة وجوج وعشرة. ما بغيتش نقطع الخط، ماشي هاد المرة. ما خليت حتى شي حاجة في قلبي بلا ما نقولها. فوقت النعاس بديت كنقرا لوليداتي القصة، وما نقصت حتى شي صفحة في القصة، قريت كل كلمة. هم سولوني ماما واش ممكن نقراو كتاب واحد اخر، قلت لهم ما بغيتش هاد النهار يسالي، عندي نهار واحد زايد. وهاد المرة كنت عارفه هذه هي الفرحة الحقيقية، هذا هو الحب، هاد اليديدات الصغار، اجسامنا الشابة والقويه بلا حريق وبلا عيا، ووالدينا اللي كانوا مازالين عايشين. كلشي كان مهم، مهم كتر بزاف من اللي كنا عارفين في ذاك الوقت.